طبعا وفاء عامر دلوقتي هتنطلق بالجيسكي، انا ما بعرفش اعوم وهي بتقنعني، فانا هركب اللانش وامشي جنبها، هعمل الحوار جنبها. يا وفاء عايزين نشوف الجزيره اللي انت اشتريتيها هنا في الساحل، اللي اشعت عليكي كتير انك اشتريتي جزيره. يلا يا فوقه، انطلاق وفاء عامر في شواطئ مارينا. بالراحه بالراحه، لا ده انا حاسه انا اللي هتقلب. طب حد بقى يا جماعه